أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. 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 وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يشعرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضرب بينهم بسور له باب وغلقت الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك هم المفلحون أولئك هم المفلحون أولئك هم المفلحون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها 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 فأحيا به الأرض بعد موتها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يعقلون فضرب بينهم بسور له باب وغلقت الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك هم المفلحون. إن في خلق السماوات والأرض أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها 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 وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر ألا له الخلق والأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة وأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقنا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون وأوحينا إلى موسى إن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين اللهم ابتل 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 كل سحر اللهم ابتل إن الله لا يصلح عمل المفسدين اللهم ابتل إن الله سيبطل سحر التفريق والنفور في المجتمع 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 سحر التفريق سحر التعطيل سحر التفريق في النفور في المجتمع سحر النفور والتفريق بين الزوجين اللهم ابتل سحر النفور اللهم ابتل سحر الكراهية والبغضاء في المجتمع سحر الكراهية والبغضاء في الأسرة سحر الكراهية والبغضاء بين الزوجين بين الإخوان والأخوات بين الأهل وبين أهل بين الأهل في المجتمع اللهم ابتل كل سحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في المجتمع في الرأس عقد النفور في المخ والأعصاب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا
يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقال الحق وبطل ما كانوا يعملون بطل ما كانوا يعملون سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في الراس عقد النفور في المخ عقد النفور في المخ والأعصاب في المخ والأعصاب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في الراس عقد النفور في المخ عقد النفور في المخ والأعصاب في المخ والأعصاب سحر التفريق سحر التعطيل عن الزواج سحر التفريق والنفور عقد النفور في المجتمع عقد النفور في الراس عقد النفور في المخ والأعصاب في المخ والأعصاب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون إن الله سيبتلو اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر سحر التعطيل عن الزواج اللهم اطلق سحر التفريق والتعطيل اللهم اطلق سحر التفريق والتعطيل اطلق سحر التعطيل اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج سحر التعطيل عن الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الرزق سحر التعطيل عن الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الرزق سحر التعطيل عن الرزق سحر التعطيل عن الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق اللهم ابتله يا رب العالمين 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 اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتل اللهم ابتله يا رب العالمين اللهم ابتل اللهم ابتل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج سحر التعطيل عن الزواج عن الزواج اللهم اطلق سحر التفريق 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 اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق اللهم ابتله يا رب العالمين اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الأرزاق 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 اللهم ابتل سحر
اللهم ابطل سحر، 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 اللهم ابطل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الارزاق، اللهم ابطل سحر المرشوش، سحر المرشوش، اللهم ابطل كل سحر متمركز، اللهم ابطل كل سحر متمركز في الاقدام، في الاقدام، في الاقدام والساقين، في الاقدام والساقين، في الاقدام والساقين، والساقين في الدبر، في الدبر، في الدبر، في الدبر في الاقدام والساقين، في الدبر، وفي الدبر، في الدبر، في الدبر، في الدبر، في الدبر، في الدبر، في الساقين، في الاقدام، الدبر، في الاقدام، في الاقدام، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. وبطل ما كانوا يعملون، تعطيل عن الأرزاق، سحر التعطيل عن كسب الحلال، وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، إن الله سيبتلو. اللهم اطلق سحر التفريق، اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل عن الزواج، سحر التعطيل، سحر التعطيل، سحر التعطيل عن الزواج، عن الأرزاق، عن الزواج، عن الأرزاق، سحر التعطيل عن التعطيل، سحر التعطيل عن الرزق، عن الرزق، عن الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق، سحر عطل الرزق. اللهم ابتله يا رب العالمين، اللهم ابتله يا رب العالمين، اللهم ابتله يا رب العالمين. اللهم ابتل كل سحر المرشوش، سحر المرشوش للتعطيل عن الارزاق، للتعطيل عن الارزاق. اللهم ابتل سحر المرشوش، سحر المرشوش. اللهم ابتل كل سحر متمركز في الاقدام، في الاقدام والساقين، في الاقدام والساقين، في الاقدام، في الاقدام، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو، ان الله سيبتلو. وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، تعطيل عن الارزاق، تعطيل عن الارزاق، تعطيل عن الارزاق، سحر التعطيل عن كسب الحلال، سحر التعطيل عن كسب الحلال، عن كسب الحلال. وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو، إن الله سيبتلو. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. بطل الحق. اللهم ابتل كل عين، اللهم ابتل كل عين، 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 كل حسد، كل سحر. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين، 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 كل عين. اللهم ابتل كل عين، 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 كل عين. اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. سيهزم الجمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو، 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 إن الله سيبتلو. سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، سيهزم الجمع، سيهزم الجمع ويولون الدبر، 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 سيهزم
سيهزم الجمع سيهزم الجمع ويولون الدبر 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 وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة الدبر وللساعة الدبر وللساعة الدبر وللساعة سيهزم الجمع ويولون الدبر للساعة وللساعة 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 سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر والساعة وللساعة وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر يولون الدبر يولون الدبر يولون الدبر يولون الدبر يولون الدبر يولون الدبر سيهزم الجمع ويولون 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 الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين اللهم اخرجهم اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرجهم أذلة من الصاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين لعين مريد اللعين شيطان مريد اللعين شيطان مريد اللعين اللهم اخرج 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 اللهم اخرجهم أذلة صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين ألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين اللهم اخرجهم من الأسام من الأسام من الأسام اللهم اخرجهم من الأسام اللهم اخرجهم من بيوتنا من بيوتنا من بيوتنا من أسامنا من أسامنا من رؤوسنا من رؤوسنا من رؤوسنا من سائر جسدنا من سائر جسدنا من سائر جسدنا في دبرنا في دبرنا في دبرنا في أدبارنا في أدبارنا في أدبارنا في ديارنا من سائر جسدنا اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين شيطان مريد لعين اللهم اخرجه من أجسامنا من أجسامنا من أجسامنا من أذهاننا من أذهاننا من أجسامنا من أجسامنا من رؤوسنا من رؤوسنا من رؤوسنا من بطوننا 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 من بطوننا
من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا من بطوننا اللهم اخرج كل شيطان مريد لعين اللهم اخرج من اجسامنا من رؤوسنا من بطوننا يخرج من بطونها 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 اللهم اخرج كل مادة السحر اللهم اخرج كل مادة السحر كل مادة السحر اللهم اخرج كل مادة السحر اللهم اخرج كل مادة السحر اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين من بطونهم من أعينهم من أعينهم من أعينهم من أعينهم من أعيننا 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 من رؤوسنا وأعيننا من رؤوسنا وأعيننا اللهم ابتل سحر الرزق اللهم ابتل سحر الرزق اللهم ابتل سحر تعطيل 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 الرزق اللهم اخرج كل مادة الساحر يا رب العالمين من بطوننا من بطونهم من بطوننا من بطونهم من أعيننا من أعينهم من أعينهم من أعينهم من أعيننا من أعيننا من أعينهم من رؤوسهم من رؤوسنا من رؤوسهم من رؤوسنا اللهم ابتل من بطونهم من بطونهم اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين أعيننا من أعيننا من رؤوسنا من مخنا من مخنا من مخنا من مخنا من مخنا من مخنا من قلوبنا من قلوبنا من قلوبنا من كل سائر جسدنا من أجسامنا من بطونهم يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها وإذ قتلتم نفسا فادارأتم بالله وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون ما كنتم تكتمون وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج مما كنتم تكتمون ما كنتم تكتمون يخرج من بطونها وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون يخرج من بطونها يخرج من بطونها يخرج من بطونها قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا جميعا قلنا اهبطوا منها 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 جميعا فخرج منها خائفا يترقب فخرج منها وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة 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 والله وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني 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 والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين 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 وجعلنا للمتقين إماما وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا سبحان الذي خلق من آياته خلق ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا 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 أزواجا
أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وجعل بينكم مودة ورحمة وجعل بينكم ودا ورحمة والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وخلقناكم أزواجا سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم وبما لا يعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هذا عطاؤنا فمن أو أمسك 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 بغير حساب ما عندكم ينفد وما عند الله باق وبما رزقناهم ينفقون ما عندكم ينفد وما عند الله باق وما عندكم ينفد وما عند الله باق وبما رزقناهم ينفقون الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا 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 إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم
ثم صبوا فوق راسه ثم صبوا فوق راسه ثم صبوا فوق راسه ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم، ذق إنك أنت العزيز الكريم، ذق إنك أنت العزيز الكريم، ذق إنك أنت العزيز الكريم. هذان خصمان اختصموا هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 وذوقوا عذاب الحريق. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن أولئك هم الغافلون أولئك هم الغافلون أولئك هم الغافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على جميع وجعهم فتبرأ. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على جميع وجعهم فتبرأ. بسم الله. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. نعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم بارك اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.